قضية حامضه قالها ترامب اليوم. سمعتوه؟ ما سمعتوهش؟ انا نقول لكم اش قال ترامب. قال له لايران، قال له واخا خامنئي وداك الشيء ديال الرئيس ديال ايران، قال له هذا الشيء اللي وقع البارح هذاك غير échantillon. قال له حنا ما عندناش تما اليد نهائيا، هذيك اسرائيل بوحدها وشوفوا شنو دارت. زعما فهم يا لا فاهم، يا ترجع لداك داكشي ديال تحيد داكشي نتاع النووي والكواوي، ولا غادي يوقع لك دابا الاختراق البشري العملاء، عاد الاختراق ديال يعني هادوك اللي ايرانيين خدامين مع الموساد، لان ماشي بعيد يكون هذاك خامنئي بنفسه خدام عند نتنياهو، ماشي بعيدة بن عمي، لان داك الشيء خطير جدا صاحبي. عرفتي شحال من قائد ولا رئيس الاركان، القائد ديال الحرس الثوري، القائد ديال القوات البحريه، القائد القوات الجويه، القائد القوات البريه، كانوا دايرين شي اجتماع تما تحت الارض. قال لك في شي قبر عمر من لاق. ما فهمت والو ابن عمي، ما تفهم حتى لعبه. جات ايران سيدي كعات تعصبات، قالت لهم دابا تشوفوا، دابا تعرفوا شكون انا. قال لك سيدي داروا واحد العلم فوق واحد القبة ديال واحد المسجد في قم، داروا داك العلم ديال الانتقام، يعني انتظروا الرد. شكون كيستنى الرد دابا؟ كلشي كيستنى دابا. كاين اللي كيستنى لانه باغي يتفرج، وكاين اللي كيستنى باش يشوف البيعة وشريه داكشي تاع النفط والبترول والمشتقات وكذا وكذا، وكاين اللي كيستنى خايف على حياته، وكاين اللي كيستنى اللي حيت جا في الوسط بحال الاردن مساكن صاحبي. والله الا بقاو فيا مساكن داك الاردن دابا مساكن، كلشي كيتفرجوا هكا، ها هي جايه، ها هو ردوا عليهم، ها هي جات، ها هي راجعه، داكشي تاع المسيرات. نعم عجباتني خديجة بن قنه بن عمي، جزائرية غير كتقلي السم لتبون وشنقريحه. قالت لهم هذا جزاء من يراهن على الخردة الروسية. شنقريحه مسكين داكشي نتاع الاستروسو كل مرة مطلعهم هكذا وغادي بيهم في الاحتفالات، وداك القنوط هكذا موجد زعما لمن الله اعلم بوحدو. ايوا كيفاش دابا باش نكري هذاك الاستروسو؟ ياك ايران هكذا عامرة بالاستروسو، الاس 400، الاس 500، حركات شي حاجه؟ ياك ضربوهم طيارة فيها 25 سنتيم، ها بقات زعما في غتخسر انت يعني داك العجب كامل على طيارة قد هكا.